السي العربي، الله يرحم الوالدين. شنو بغيتي؟ راه صونا ليا مول الخير عليك. تا السبت غنخلصوكم، غير سير اصاحبي. الله يرحم الوالدين. سير اصاحبي تا السبت، ماك تشوف فيا، تا السبت سيروا تا السبت. كان هادشي كان. لا والو، لا. عندك مسالي. كان راه الشريف ديالي. جمع. كل كل. واش لا سرسانو جيب قاع كمال لما جاب قاعته برافو يا الخمار. شوف، لا، أنا كاين- الخمار اللي قلت له اللعبه هذه ديتي جوج رشومات. اخويا ما نعاودش. ديتي جوج رشومات. ما نعاودش اخويا. والله. اهلا اهلا اهلا. اهلا خويا. اهلا. اهلا خويا الخمار. اهلا. كي راه حبيبي؟ كي داير الخير؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير. صحة مزيان. مزيان. الأمور عالية. ايه، وعطينا شي قريعه ديال الزيت تندير. ها السبت خلصنا العربي ونجيب لك رزق. ودابا انت تقول لي هذا وعباد الله يخلصوا، دابا انت تقول لي صراحه. وراك عارفني انا، راه client ديالك انا، ماشي قلت لك السبت السبت. لا حول ولا قوه الا بالله، ما كنقول ها. السبت اخويا. ها السبت سيدي. خمار وها الخمار. وليدي. وراه مصروح التليفون كيصوني عليك وليدي، وعييتينا بهذا النعاس، الله يهديك الله يهديك. وهذا راه مول الكرا. ايوا وليدي مول الكرا ما عندي ما ندير له، هادشي اللي عطا الله، الخدمه على قد الحال ما كاينش. 15 الشهر دابا راه تعطلنا عليه. داك مسخوط الوالدين، فوق ما نقول لي خلصني يقول لي السبت، فوق ما نقول لي خلصني يقول لي السبت، شي سبت ما لا خلصت. وليدي الله يديها له، الله يديها له وليدي ويكافيه الله. نوض وليدي نوض وليدي يرضي عليك، نوض وليدي يرضي عليك، اعتق اعتق وليدي اعتق اعتق وليدي يرضي على وليدي اعتق. ايوا يقول لي وليدي البارح فين مشيتي عاوتاني؟ مشيتي لذاك البلا، مشيتي للقبر، مشيتي للعودان. لا مشيت مشيت لعب مع الدراري شويه الروندا نساو الهم. لا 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 لا، لا وليدي مشيتي تلعب لي دوك العودانه في وليدي، راه القمر راه ما فيه ربح، راه كيدعي غير بالخساره وكيدعي غير ولا بالحق. بنتي ما كنقمر ولا شي حاجه، ما كاين عارف شي لا الروندا. وليدي نهاك الله. الله كيقول والله الله. قلبت عليك ما لقيتك، مشيتي تلعب عاوتاني الروندا، مشيتي تلعب ليا القمر. والله سولي دريس، سولي دريس. لا لا. والله الا قلبت على القمر. نهاك الله، سير تخدم على راسك. سولي عدريس. انهاك الله انهاك. كاين جوج رشومه البارح. انهاك الله، الله يهديك الله غادي يهديك. فيه الله. بعدي من القمر، بعدي من لا ما القمر. كنلعبش قمر امي. لا وليدي. ودابا تا ما نفطر ما نفطروش امي. لا وليدي فطر، لا فطروا لك. واش بغيتي تلعب لي القمر؟ ما كنلعبش قمر امي، لا ما كنلعبش قمر. انت قمري. عيطني ما كنلعب لا قمر لا والو، ما كندير لا قمر امي، لا ما كنديرش شي قمر بالليل لا لا. غادي معانا معانا، ربي يسهل علينا خويا المغرب، ما في ما يدار، ما بقى المحنه. ايوا نتوما خويتو كلشي مريقل، فين هو المعلم ديالك؟ اقول له راه جيت عندي، انا نمشي نقضي شي شويه ونولي. يلا. اهلا اهلا. اين اهلا اصاحبي، واش مسقسي ولا مالك اصاحبي؟ انت كنصونيو عليك جاوبنا اصاحبي في التليفون. راك دير le silence ما سمعتوش. واش داير le silence ولا انت اللي داير silence بالعاني؟ وكنصوني عليك اصاحبي، كاع الناس خلصات كراواتها، راه الشهر هو هذا، غنبقى نتسنى فيك غير انت بوحدك ولا اصاحبي؟ ما كذبت عليك، الا قال لي العربي غادي يخلصني نهار السبت. شوف اسيدي، انا راه ما كنعرف لا العربي ولا العربيه، انا كنعرفك انت وكاري لك انت. راه الشهر وصل، راه كاع الناس خلصات كراواتها، واش غنبقى نتسنى فيك انت وحشومه اصاحبي؟ زعما راك راجل بلحيتك. صبر نهار السبت، نهار السبت. ما كاين لا سبت لا حد. شوف من هنا للعشيه الا ما خلصتيش ليا الكرا، اجمع وليدي داك السويك ديالك المخنشش اللي كتقيل داخل به خارج وبوج عليا باش نكونوا متفاهمين، الله يرضى عليك. السلام عليكم. لا صاحبي لا صاحبي لا، تحرك تقال. خاصك العربي ولا مازال؟ واش خلصنا؟ قال لك سير حتى السبت. هذه خدمة هذيك. سالو 37. خدمة حد كيف خدمة. الو، يا صافي راه الخدامة ساهله ودوز اصاحبي، راه ال faïence ديال السيما راه دايرين لك بوحدو. دوز ال triporteur من ليات ودوز. ما تعطلش، راه غنتحرك انا. يلا سير يلا. خمار خمار. انت بخمار دول تتسنى ولا شنو هادشي؟ كان العصر. اش من عاصم حيد عليك السي خدمتك اصاحبي، تتلقى الروبو ما تتصليش، تجي انا تتولي تتصلي. اصاحبي سير، بغاو يدخلوا الجنة هنايا. بغيت نهضر معاك معلم. شنو بغيتي انت؟ زيد. الله يرحم والدينا المعلم، بغيت نمشي، هذه المراة بغات تولد، الله يرحم والديك الا جات على خاطرك. انت اللي غتولدها. سير اصاحبي تمشي يا صاحبي، سير راه مازال تابعك الطلاق والنفقة، سير بحالك سير اصاحبي. الو، فين هادشي ديالكم؟ انت جايب لي صاحبي نص faïence ديال السيما، واش حمق ولا ما؟ واسر بيني خدامه راه واقفين في البيت. يلا يلا. شنو المعلم؟ حرجي كان معلم شي ما سمعت. سير سير سوي. واش عيطوا لي بلاصة اخويا؟ عيطوا لي بلاصة وصافي انا نعيط. قولها لي قولها لي اخويا. دينا عاد نصور بابا. Oui حبيبه، ça va؟ لاباس عليك؟ ايوا شنو هادشي؟ والله الا حشومه عليك. البارح انا داير حساب، خليت المرضى، خليت كلشي وداير معاك باش نتلاقى انا وياك، تجي في الاخر تقولي لي راني نمشي عند بنت خالتي. انا اليوم دابا انا اليوم permanence، عندي خدمة وعندي سميتو، شنو غادي ندير؟ وتوحشتك. ايوا شنو؟ عباد الله، واش ما كاين هنا؟ صبري وليدي صبري، واش ما كاين هنا لا طبيب حتى واحد؟ يا قلت لك ما تروحش تخدم معاه، قلت لك ما تخدمش معاه. الخاطر ولا الخاطر مشات. والخاطر يا اخي مشات ليا يا اخي. ايوا واش شنو غندير؟ ولكن شوف ماشي مشكل، انا اليوم راني غنخدم مع 8، غادي نشوف شي مرضى نزل عليهم ديك الزربه نيشان مالهم واللي بغا يموت يموت مالهم. رجليا بغيتي احنا تنسمعوا. قالكم تقبلاتي شوية، الله يرحم بها الوالد. ونقيسوا الموت ولا نقطع رجلينا. شوفوا وليدي، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الوليدات. خذ bloc، ما تبقاش تاكل الماكلة ديال الزنقه. ماكله الزنقة راه كضر، فهمتيني؟ راه كذاك كاسكروطات وديك السقاطه وديك سميتو، غادي تاخذ هذا الدواء هذا وصافي، ان شاء الله بحول الله راه غتكون بخير. ولا لا رجلي انا غادي نطلع ليا بلاصة. ما تخدمش معاه. ما كرهتش والله ما كرهتش. ودابا ديك السلسلة حبيبه راه déjà قرب، انت شنو غنديرو فيها؟ صافي انا نمشي نشري دابا، نمشي نشري والو مالك. بصح؟ والله العظيم. ولكن عرفتي شنو؟ غتعطيني فلوس حيت انا اللي عارفه عنين غنشريها، غنمشي انا نشريها ماشي انت. شريها لك انا. صافي؟ عطيك الفلوس وداك الشيء اللي بغيتي حلو نعطيك. بالله؟ والله العظيم. يلا نموت نمشي عليك انا. يلا نمشيو دابا. راس الطبيب وردي الا الضال الطبيب. ولا ماشي مع السيدة، خرجوا من راسك، شوفوا انت شنو الامور ديالك. غادي يخرج عندهم. انا بالله العلي العظيم. يا سي خرج عندهم وسير شوفهم، انا ما تسد عليك يا الدنيا. انا لا، انا لا، انا لا، لا، لا. الشيف الدرجة خليتو تسمو في الله يرحم بها الوالدين. مثلا ولا قالنا الطبيب النوبة. النوبة. النوبة ديالي انا راني نمشي انا. راه بينا نمشي. هادشي رانا لا مدام وركع. ما كاين حتى الدواء هذا ياخذ ليا، وما تنساش الله يحفظك من دوك التحليلات اللي فيها، وجيبهم ليا نشوفهم، وبعد من الماكلة الزنقه. هذه هي اهم حاجه، الماكلة الزنقه. شنو ولا صافي؟ ما تخدمش معاه، ما تخدمش معاه. الدنيا كانوا هي الاخر الزرب. شكرا شكرا شكرا. حاجة. ياسين. شكون؟ انا اللي فيا انا فيا. وانا المعلوم. هي جورون الحديد ديناو من تما لتما. والسيما؟ شفت واحد مود البوتر وديناه، ما شافنا حد. خليتي دابا ال chantier خاوي. وباش جاي هاد الشاف نقول لك هاد الاخبار هادي. سير قابل ال chantier ديالك. شنو عندك؟ غير قول لي شنو عندك، شنو انا عندك؟ طحت من السرير، طحت من السرير. واش كتخدم بالملي؟ بالملي بلي. واش راكم شي اوراق؟ عندكم شي ديال شي اوراق حتى الا خلاص ما كنتخلصوش على الوراق. على الاقل ديال السيد اللي مخدمكم، واش كاين معاكم؟ والله انا لا ورقة لا خلاص. الشركة هذا إيه. الشركة خص تكون عنده اوراق، ثم مسائل الضغوطه ديالو. ما عندوش. دابا شنو باش كتحس؟ شنو عندك؟ طحت من السرير كنحس برجلي مقطوعة. غالي. oui معلم. انا طبيب تاول. راه السبيطار محمد الخامس. صافي قطع قطع، رجع لبلاصتك يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واحد الدري طويل شوية عروبي زعما لابس رجلو هنايا كاين. فين هو؟ في هذا البير. السلام عليكم. هذاك الدري اللي مهرس فين كاين؟ فين الدري في الدراري اخويا؟ اجا مهرس طويل، واحد الدري طويل مهرس. ياك ما وكاين شي واحد لداخل. واش انت متاكد في اللي انت؟ تفهم ليك؟ الا خصني نكذب هادو حتى دير عندي. فين كاين دابا؟ كاين لداخل. لا لا وين؟ ما خلصتينيش. غالي. ما تعطلتي عليا صاحبي، انا باب العمارة نشوف. انا حداك الشاف، انا حداك، انا الشاف ديالنا، انا حداك. ما تعطلش عليا. السلام عليكم. واش داكشي؟ السلام الساعة طلعت لي agence ديك السيمانة عاد ساعة. ما شافك حتى واحد؟ لا ما شافك. قابلت الخدام مسكين، تعاون معاه الله يرحمه ودي مسكين كنت سيد الحبس على القانون مجرم اللي دار الموت. ما دار حق لا باطل. تهضر من والو. والو والو ما تيش مسكين يتهنى على ربنا كيبغى الله. تهلا فيها الحاج الله يرحم الوالدين. ما شافكم حتى واحد؟ لا لا حتى واحد. صافي ديه هذا التدويره ديالك وديالو غتوصلوا. الله يحفظك الحاج. لا اخبار لا حتى شي حاجة، ما نبغيش اسمع تصنت، ما نبغيش شي واحد يسمع الاخبار. صافي سير. الحاج الله يرحم الوالدين اللي ساكنة في السطح، الله يرحم الوالدين لقيتي كدير لي داك التويته قراتني. صافي سير. الله يرحم. تسمع جيت الله فيك دبر عليا، فاش دبر عليا. دبر عليا. دبر عليا وانا جايبك تاكل خبيز وتاكل خبيز، ما كنتش جبت شي حمقى انا داير معايا هاد الولا، انت صاحبي الله يهديك اصاحبي. دبر عليك دبر عليا، ومازال الخير قدام، مازال تاكل معايا ومازال فهمتي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله الله الله. الو patron، راه العمارة رابت. كيفاش العمارة رابت؟ جاو البوليس و l'ambulance. بوليس؟ شنو غندير انايا؟ انت فين؟ لا خويا عليا من تما، سير بحال هربت من تما. صافي. في موجز أخبار اليوم، سقوط بناية كبيرة بمدينة مكناس مما أدى إلى وفاة 11 عامل و6 في جروح خطيرة، والجاري البحث عن المسؤول عن هذه الجريمة. بقى من العمارة السكنية التي انهار جزء هام منها على رؤوس 5 عمال أثناء انشغالهم بإزالة الأعمدة الخشبية من الطابق الأول. 4 طوابق انهارت في لمح البصر ودون سابق إنذار، رغم كون العمارة ما زالت في طور البناء. 3 عمال تم إنقاذهم في الحين، فيما حصر عاملان آخران تحت هذا الكم من الأنقاض. 10 القسماين هكاك كنا خدامين هنايا شوية، الضالة طاحت، جينا قالوا لنا بقاو شي 3 الدراري تماك. صافي دابا تشوف هادشي كامل 4 ولا المجرم قد يفعل الرأي العام، نكون 48 ساعة يكون عندي المجرم. ما عندها معنى عندها. بس نطلع الجبل، خليه تما انا جاي. صافي خليه انا جاي. Yes. اسمع ولدي، تهم لابسك لابسك، الناس راه ماتوا، العمارة طاحت، غتقول لنا شكون اللي معاك؟ الا ما تحمقنا انا ما تورط راسك، راه انا باش نعاونك، غنعاونك باش ما تغلطش وحدك. هضر وتكلم. التقرير ديال المهندسين تيقول بان السيمه كانت ناقصه في السيمارمي والحديد حتى هو، العمارة طالعه غير بالرمله والماء. شكون المسؤول على هادشي؟ واش بوحدي؟ مرحبا. انا عصرت الشاب، عصرت كلشي. بغيت نسولك الشاب واحد السؤال، شحال يعطينا في هاد البطيه؟ لا البطية هادي غتجلس عندها تختخ معنا شي شوية، ماشي مشكل يا عمي، انا غنضمنك، ولكن كون معايا الراجل تما. انا ديما راك. ايوا جمع راسك. اسمع الشاب، المهندس وال patron اللي شاد المشروع وثلاثة الخدامة، انا نقول لكم سمياتهم هما اللي كانوا معايا في هاد المهم. دابا انت مزيان وزيد هضر باش تخلص كولي. غنهضر. تكلم.